فيلمنا بيبدأ في ولاية نيويورك اللي اتدمرت بعد حرب الافنجرز مع الفضائيين، واللي بتكون سابت وراها كمية كبيرة من حطام الآلات والمعدات المتطورة. وبنشوف بعدها مجموعة من العمال وهم بينقلوا بقايا المعدات دي، وبيكونوا تحت قيادة شخص اسمه توم. ولكن توم بيتفاجئ بفريق من شركة خاصة بالسيطرة على أضرار حروب الفضائيين، وبيتصدم توم لما بيعرف من رئيسة الفريق إن عقده مع الحكومة اتلغى. ومن اللحظة دي هم المسؤولين عن الموقع بكل اللي فيه، وبتطلب منه يسلم كل المعدات اللي هو أخدها وإلا هيتعرض للمحاكمة وهيدخل السجن. فبيحاول توم يفهمها إن هو صرف كل فلوسه على المشروع ده، ولكن رئيسة الفريق ما بتهتمش بكلامه وبتطلب منه ياخد رجالته ويمشي ويخرج من المكان فورا. فبيرجع توم على المخزن بتاعه وهو محبط، وهناك بيعرف إن الشركة المسؤولة عن تجميع الحطام هي شركة ستارك، واللي بيمتلكها توني المعروف باسم ايرون مان. وبالصدفة واحد من فريق توم بيكتشف ان هم لسه عندهم مجموعة من المعدات المتطورة اللي متعلقة بالفضائيين، فبيقرر توم ان هو يحتفظ بيها لانه هيستخدمها عشان ينتقم من الحكومة ويعوض كل فلوسه اللي هو خسرها. وبيقدر توم في خلال 8 سنين ان هو يبني مصنع للأسلحة، وبيكون صنع لنفسه بدلة متطورة بتخليه يقدر يطير في الجو، وبكده بيكون اصبح قوي زي الابطال الخارقين، وبيسمي نفسه بلاك ايجل. وبعدها بنشوف بيتر باركر وهو بيصور لقطات لنفسه وهو لابس بدلة سبايدر مان، وده اثناء اشتراكه في معركة ايرون مان وكابتن امريكا. وبنعرف ان ايرون مان بنفسه مهتم بيه ومعجب بقدراته الخارقة. واثناء ما ايرون مان بيوصل بيتر بيفاجئوا ان هو قرر يسلمه بدلة سبايدر مان علشان يستخدمها. فبيفرح بيتر وبيسأله ان هو لو بقى عضو رسمي في فريق الافنجرز. فبيقول له ايرون مان ان هو لسه قدامه كتير يتعلمه لان هو لسه عنده 15 سنة بس. وبيعرفه ان هابي المساعد بتاعه هيكون هو المشرف على كل تحركاته وهو اللي هيبلغه لو في مهمة جديدة، وبيأكد عليه يبلغ غبي بكل حاجة بتحصل معاه. وبيعدي شهرين وبيكون بيتر مستني اي مكالمة من هابي علشان يشارك في مهمة جديدة مع فريق الافنجرز، وبيبعت رسائل لهابي وبيسأله لو في اي مهمة جديدة، ولكن هابي ما بيردش عليه. فبيقرر بيتر ان هو يمارس حياته بشكل طبيعي وبيروح مدرسته وهو مبسوط ان هو بطل خارق. وساعتها بيشوف زميله اللي اسمه فلاش، وبيكون واضح ان فلاش بيضايق بيتر وبيتنمر عليه، ولكن بيتر بيتجاهله وبيروح لصديقه المقرب اللي اسمه نيد. وبيقعدوا سوا في مطعم المدرسة وبيتكلموا عن زميلتهم اللي اسمها ليز. وبنعرف ان بيتر معجب بيها وبيحبها، لكن ما عندوش الشجاعة ان هو يعترف لها بكده. وبيظهر ان في بنت زميلتهم اسمها ماري بتكون معجبة ببيتر وبتتكلم معاه عشان تلفت انتباهه ليها وتقرب منه، ولكن بيتر ما بيكونش واخد باله منها وبيكون رافض ان هو يشارك في اي نشاط تبع المدرسة، وده لانه مش عايز اي حاجة تعطله عن واجبه كبطل بيحمي المدينة. وبعد المدرسة بيلبس بيتر بدلة سبايدر مان علشان يحمي سكان المدينة من اي خطر، وبيقدر يمسك حرامي بيسرق عجلة، وبعدها بيساعد واحدة ست تايهة في الشارع، وبعدها بيروح يدور على اي مهمة تانية وبيشوفه قدامه حرامي بيسرق عربية فبيقبض عليه. وبيظهر ان سكان المدينة عارفين سبايدر مان وبيحبوه جدا، ولكن سبايدر مان بيكون حاسس بالملل، وده لان هو نفسه يشارك في مهمة خطيرة ويمنع جريمة اكبر من كده. فبيتصل بهابي مساعد ايرون مان عشان يبلغه بتحركاته وبيسأله لو في اي مهمة ممكن يشارك فيها، ولكن هابي ما بيردش عليه كالعادة. وفي يوم بيشوف سبايدر مان عصابة بتسرق بنك فبيحاول يمنعهم، ولكن بيتفاجئ ان العصابة معاهم اسلحة متطورة جدا، واثناء قتالهم مع سبايدر مان بيدمروا السوبر ماركت اللي قدام البنك بالغلط. فبيتحرك سبايدر مان بسرعة عشان ينقذ صاحب السوبر ماركت، وده بيدي فرصة للعصابة ان هم يهربوا. وبعدها بيتصل سبايدر مان بهابي وبيقول له ان في عصابة كانوا بيسرقوا بنك باستخدام اسلحة متطورة، ولكن هابي ما بيهتمش بكلام بيتر وبيقول له ان جريمة سرقة البنك دي مجرد جريمة بسيطة. وبيقول له كمان ان هو مشغول دلوقتي لانه بيجهز مقر الافنجرز الجديد. وبينهي المكالمة فبيرجع سبايدر مان على بيته وهو محبط. لما بيوصل بيدخل البيت من الشباك عشان عمته مي ما تشوفهوش، ولكن بيتر بيتصدم، وده لما بيلاقي صاحبه نيد مستنيه في اوضته. والصدمة الاكبر بتكون من نيد لما بيعرف ان بيتر هو سبايدر مان. فبيقول له بيتر ان هو بيتدرب في شركة ستارك مع الافنجرز، وان ايرون مان هو اللي اداله البدلة بتاعت سبايدر مان عشان يستخدمها في محاربة الجريمة. وبينبه بيتر على نيد ان هو ما يقولش لحد على السر ده. واثناء ما هما بيتكلموا بتدخل عليهم مي وبتقاطعهم وبتعتذر لهم لان الاكل اتحرق وهي بتسويه، وبتقول لبيتر ونيد ان هي هتعزمهم على العشاء في المطعم. لكن بيتر بيطلب من نيد ان هو يرجع بيته وبيعرفوا ان هم هيكملوا كلامهم تاني يوم في المدرسة. وبعدها بيروح بيتر المطعم مع مي علشان يتعشوا، وبيشوفوا في الاخبار ان سبايدر مان منع عصابة من سرقة البنك وحصل انفجار كبير ولكن محدش اتأذى. وهنا مي بتقول لبيتر ان هو لو شاف معركة زي دي في الشارع يبعد عنها فورا. وتاني يوم بيتر بيحكي لنيد عن قدراته الخارقة وبيقول له ان هو امتلكها بعد ما اتعض من عنكبوت معدل
شخصيا. وبعدها بيسمعوا ليز وهي بتتكلم عن سبايدر مان وبتقول ان هي بتحبه وشايفه ان هو افضل عضو في فريق الافنجرز. فبيقول لها ند ان بيتر يعرف سبايدر مان، فبيتوتر بيتر وبيقول لها ان هو شاف سبايدر مان مره او مرتين مش اكتر، وده كان اثناء تدريبه في شركه ستارك مع الافنجرز. ولكن فلاش ما بيصدقش كلام بيتر وبيسخر منه وبيطلب من بيتر ان هو يجيب سبايدر مان للحفله اللي عاملاها ليز بالليل علشان يثبت صدق كلامه. وقتها ما بيكونش قدام بيتر اي حل تاني غير ان هو يوافق. وبالليل بيروح بيتر وند للحفله، وساعتها بيطلع بيتر على سطح البيت وبيلبس بدله سبايدر مان عشان يظهر قدام زمايله. ولكن فجاه بيشوف من بعيد انفجار لونه ازرق، ولكن بيقرر يروح يشوف ايه مصدر الانفجار ده. ولما بيوصل هناك بيشوف 2 من رجاله توم وبيكون معاهم كميه من الاسلحه المتطوره وبيجربوا الاسلحه عشان يبيعوها لواحد من المجرمين. فبيكشف لهم سبايدر مان عن نفسه علشان يقبض عليهم، ولكن واحد منهم بيضربه بالسلاح اللي معاه وبيرميه بعيد عن المكان. وبعدها بيركب العربيه هو وزمايله وبيهربوا، فبيجري وراهم سبايدر مان وبيطاردهم. وساعتها واحد منهم بيتصل بتوم وبيقول له ان سبايدر مان بيطاردهم. اما التاني فبيحاول يضرب سبايدر مان بالسلاح اللي معاه، ولكن بالغلط بيوقع السلاح من ايده في الشارع. وفي اللحظه دي بيوصل توم وهو لابس بدله بلاك ايجل وبيمسك سبايدر مان وبيطير بيه في السماء لارتفاع عالي جدا. وقتها بتشتغل المظله اللي جوه بدله سبايدر مان وبيقدر يفلت من ايد بلاك ايجل وبيقع في النهر. وساعتها المظله بتلف حوالين جسم سبايدر مان وما بيعرفش يطلع من تحت الميه. وفجاه بيظهر ايرون مان وبينقذه قبل ما يغرق ويموت. وبعدها بيتر بيستغرب ان ايرون مان عرف مكانه، فايرون مان بيقول له ان في جهاز تتبع في البدله بتاعته، ولما عرف ان هو في خطر بعت له بدلته عشان تنقذه. وبيتفاجئ سبايدر مان لما بيعرف ان البدله فاضيه وان ايرون مان بره البلد اصلا. فبيحكي له بيتر على كل حاجه حصلت، فبيقول له ايرون مان يبعد عن المجرمين دول لانهم خطر، وبيعرفوا ان هم بيسرقوا الاسلحه باستمرار من شركته وان هو بيتتبع اثارهم وهيوصل لهم وهيخلص عليهم كلهم. فبيقول له بيتر ان هو يقدر يساعده في المهمه دي، ولكن ايرون مان بيرفض. وفجاه البدله بتمشي من قدام بيتر وبتختفي، وبيرجع بيتر على بيته وهو محبط كالعاده، ولكنه بيتفاجئ لما بيلاقي قدامه جزء من السلاح اللي وقع من رجاله توم وبيحتفظ بيه. اما توم فبيرجع للمخبأ بتاعه وبيكون متعصب وبيلوم على الشخص اللي وقع منه السلاح وبيقول له انه جواه جزء مهم هو بيحتاجه باستمرار في شغله، وبسبب اهماله وعدم مسؤوليته هو خسر الجزء ده. وبيفكروا ان هم بيتاجروا في الاسلحه بشكل غير قانوني، وان هو منبه عليه ما يستخدمش الاسلحه في اماكن عامه عشان ما حدش يشوفه. ولكن الشخص ده بيجادله وما بيكونش مقتنع بكلامه وبيكون شايف ان هو بيعمل الصح عشان يبيع الاسلحه. فبيتضايق منه توم وبيقرر يرفضه. فبيقرر الشخص ده ان هو لو مشي هيروح يفضحه عند مراته ويعرفها ان هو بيتاجر في الاسلحه من ورا الحكومه. وهنا توم بيفقد اعصابه وبيمسك سلاح من جنبه وبيضرب بيه الشخص ده وبيحوله لرماد في ثواني. وبعدها بيبلغ رجالته ان هم يروحوا يدوروا على السلاح اللي ضاع. وتاني يوم بيكون بيتر في المدرسه وبيحاول يفهم طبيعه قطه السلاح اللي هو لقاها، وبيلاقي جواها حجر بيتصدر منه طاقه مشعه. فبيفهم ان الحجر ده هو مصدر قوه الاسلحه المتطوره. وبيقرر هو وند ان هم يعرفوا اكتر عن الحجر ده. ولما بيخرجوا من المعمل بيشوف بيتر قدامه رجاله توم وبيستخبى منهم بسرعه. وبيظهر ان هم بيدوروا على حجر الطاقه لان بيبقى معاهم جهاز بيقيس مستوى الاشعاع. وبيروح وراهم بيتر وبيفضل يراقبهم وبيشوفهم هم بيدوروا لكنهم مش بيلاقوا حاجه. وبعدها بيزرع بيتر في هدومهم جهاز تتبع عشان يعرف مكانهم. وبعدها بيقعد هو وند وبيراقبوا تحركاتهم لحد ما بيعرفوا انهم وقفوا في مدينه بعيد عنهم ب 500 كيلو. والطريقه الوحيده عشان بيتر يروح وراهم هو يطلع رحله المدرسه اللي طلع تاني يوم، لان الرحله هتكون في مكان قريب من المدينه اللي فيها المجرمين. ولكن بيتر بيتفاجئ ان هابي بيتصل بيه وبيكتشف ان هابي هو كمان بيتتبعه من خلال جهاز التتبع اللي في بدله سبايدر مان. ولا ان بيتر متدرب في شركه ستارك ما ينفعش يخرج بره المدينه من غير اذن، فبيقرر ان هو يوقفهم. وبيتر كان شايف ان دي فرصه ذهبيه علشان يثبت لتوني ان هو يقدر يحارب المجرمين ويبقى بطل خارق حقيقي. وبيتر وند بيقرروا يشيلوا جهاز التتبع من بدله سبايدر مان. ونت بيخترق البدله وبيعرف ان توني قافل مميزات وخصائص كتير في البدله. وبيتر بيطلب منه يفتح المميزات دي كلها وبيقول له انا ما بقتش صغير وهقدر اتصرف. وند بيسمع كلامه وبعدها كان رايح يتبع تحركات العصابه، بس بيتفاجئ بليز وهي لابسه لبس السباحه وبتقول له انا وزمايلي رايحين حمام السباحه، يلا غير لبسك وتعالى معانا. وبعدها بيتر بيشوف ليز والباقي في حمام السباحه وكان نفسه ينضم ليهم، خصوصا ان هو عاوز يقرب اكتر من ليز، بس بيقرر يمشي ويروح يحارب عصابه توم. وبعد ما اتبع تحركات العصابه بيقدر يعرف مكانه وبيشوفه قاعد في عربيته مع رجالته في محطه بنزين مهجوره. وبيتر بيتصنت عليهم وبيعرفوا انهم على وشك يسرقوا شحنه اسلحه فضائيه جديده، وبيقرر ان هو يوقفهم حالا، ولكنه ما بيعرفش يستخدم خيوط العنكبوت. وده لان بعد
وبعد تفعيل كل مميزات البدلة أصبح عنده أكتر من 500 طريقة لاستخدام خيوط العنكبوت، وساعتها بيتلخبط وما بيكونش عارف يتعود على الخصائص الجديدة. وفجأة بتظهر الشاحنات اللي بتنقل الأسلحة، وفي اللحظة دي بيوصل بلاك إيجل وبيستخدم جهاز بيخليه يقدر يقتحم حاوية من حاويات الأسلحة، وبيدخل جواها وبيسرق منها كمية من الأسلحة. وبعد ما بيطلع من الحاوية بيفاجئ سبايدر مان وبياخد شنطة الأسلحة منه، وبيحاول سبايدر مان إن هو يقبض على بلاك إيجل، ولكن بلاك إيجل بيضربه وبيوقعه جوه الحاوية وبيغمى عليه. ولما سبايدر مان بيفوق بيتفاجئ لما بيلاقي نفسه محبوس جوه الحاوية، فبيكسر الباب وبيخرج بسرعة، ولكن بيتفاجئ إن هو موجود جوه مخزن من مخازن شركة ستارك. فبيضطر سبايدر مان يقعد في المخزن لحد ما يجوا العمال تاني يوم ويفتحوا المخزن، ولكنه بيحس بالملل وبيحاول يسلي نفسه بأي طريقة. فبيستغل الوقت ده إن هو بيحاول يتدرب على خصائص البدلة الجديدة عشان لما يدخل في أي معركة تانية يكون جاهز. وبعد شوية وقت بيقرر إن هو يفتح الشنطة اللي أخدها من بلاك إيجل، ولما بيفحص الأسلحة اللي جواها بيلاقي فيها حجر طاقة زي اللي هو لقاه قبل كده. وهنا ربوط البدلة بيقول له إن الحجر ده يعتبر مصدر طاقة قوي، ولو اتعرض لأي إشعاع هينفجر ويسبب دمار شامل. فبيقلق سبايدر مان لأن الحجر التاني مع صاحبه نيد، وبيحاول يتصل بيه عشان يقول له يسيب الحجر اللي معاه لأنه ممكن ينفجر في أي وقت، بس بيلاقي تليفونه مقفول. فبيقرر يخترق نظام الأمان للمخزن، وبيفضل طول الليل يجرب لحد ما بينجح إن هو يفتح الباب، وبيروح يركب على شاحنة عشان توصله بسرعة للمكان اللي موجود فيه نيد. وبعدها نيد بيكون مع زمايله وبيزوروا نصب تذكاري بيكون على هيئة مسلة، وللأسف بيعدي من خلال بوابة أمنية وبيدخل شنطته في جهاز كشف المعادن اللي بيشتغل بالإشعاع، وبيكون كده حجر الطاقة اتفعل وهيتحول لقنبلة. وبعدها بيركب نيد الأسانسير مع باقي زمايله عشان يطلعوا قمة النصب التذكاري، وساعتها بتصدر أشعة قوية من حجر الطاقة وبتدمر الأسانسير اللي هم موجودين فيه. فبيخافوا كلهم لأن الأسانسير ممكن يقع بيهم ويموتوا. وفي اللحظة دي بيوصل سبايدر مان وبيعرف بالمصيبة اللي ممكن تحصل، فبيتحرك بسرعة وبيتسلق المبنى عشان يدخل من الشباك وينقذ زمايله، ولكن إزاز الشباك بيكون مصفح ومضاد للرصاص، وبتفشل كل محاولات سبايدر مان في إنه يكسره، ولكنه بيستجمع كل قوته وبيضرب الإزاز ضربة قوية جدا وبيقدر يكسره، وبيقدر يلحق الأسانسير على آخر لحظة قبل ما يقع. ولكن وزن الأسانسير بيكون تقيل وبيسحب سبايدر مان لتحت، ولكن سبايدر مان بيلزق خيوط العنكبوت في السقف وبيثبت الأسانسير لحد ما زمايله يخرجوا. وفعلا كل زمايله بيخرجوا ما عدا ليز، واللي بتقع من الأسانسير وبتكون خلاص هتموت، ولكن سبايدر مان بيمسكها بخيوطه وبينقذها. وبعدها كل الأخبار بتذيع خبر إنقاذ سبايدر مان للطلبة، ومع إن توم بيكون عارف إن بنت واحدة من الطلبة دول اللي تم إنقاذهم، ولكنه بيكون متضايق من سبايدر مان، وبيكون توم عاوز ينتقم منه لأنه بوظ عليه آخر عملية سرقة للأسلحة، وده هيسبب له مشاكل لأن هو عنده طلبيات أسلحة كتير لازم يسلمها ومحتاج فيها حجر الطاقة اللي هو دايما بيسرقه من شركة ستارك. وبيقرر توم إن هو لازم يقتل سبايدر مان عشان يستمر في شغله ويسلم طلبياته في ميعادها. وتاني يوم مدير المدرسة بيعاقب بيتر لأنه اختفى أثناء رحلة المدرسة، وبيتحجز بيتر بعد نهاية اليوم الدراسي، ولما بيخلص بيرجع على البيت وبيدخل أوضته وبيلبس بدلة سبايدر مان، وبيطلب من روبوت البدلة يساعده ويوصل للعصابة. فبيقول له الروبوت إن البدلة بتسجل كل حاجة هو بيشوفها بعينيه، ومن خلال الخاصية دي بتعيد البدلة قدامه لقطة رجالة توم، وده لما كانوا بيبيعوا الأسلحة وقت ما هجم عليهم. وبينجح روبوت البدلة إن هو يحدد هوية الشخص اللي كان هيشتري السلاح منهم، فبيتحرك سبايدر مان بسرعة وبيروح له، وبيعرف إن هو بيشتغل وسيط بين تجار الأسلحة وزعماء العصابات. فبيسأله سبايدر مان على أي معلومات خاصة بالعصابة، وبيترجاه إن هو يساعده لأن هو مش عايز أسلحتهم تنتشر في المدينة. فبيوافق الراجل ده إن هو بيشتغل لحساب عصابة اسمها سكوربيون، وبيعرفوا إن زعيم العصابة هيستلم بنفسه شحنة أسلحة من عصابة بلاك إيجل، وبيعرفوا كمان إن الصفقة هتتم على عبارة هتتحرك من المينا في خلال ساعة. فبيشكر سبايدر مان وبيروح على العبارة دي بسرعة، وهناك بيشوف رجالة توم وهم على وشك إن هم يتمموا الصفقة. فبيتدخل سبايدر مان وبيقدر يسيطر عليهم، وقتها توم بيعرف إن سبايدر مان بوظ الصفقة، فبيروح له بسرعة عشان يخلص عليه. وبيشوف سبايدر مان وهو واقف جنب العربية اللي فيها الأسلحة، وقبل ما يهجم عليه بيتفاجئ برجالة المباحث الفيدرالية بيهاجموه من كل مكان، وبيظهر إن هم عندهم علم بالصفقة وكانوا ناويين يقبضوا على المجرمين، ولكن توم بيلبس بدلة بلاك إيجل وبيهجم عليهم. وهنا سبايدر مان بيعرف هويته لأن هو شافه وهو واقف جنب عربية الأسلحة، فبيتكلم معاه عشان يسلم نفسه، ولكن بلاك إيجل بيرفض يسمع كلامه وبيحاول يخلص عليه، وبيفضل يضرب عليه بالسلاح اللي معاه لحد ما سبايدر مان بيستخدم خيوط العنكبوت وبياخده منه وبيرميه على العبارة، ولكن السلاح بتخرج منه طاقة كبيرة بتقسم جسم العبارة نصين
المدن، فبيستخدم سبايدر مان خيوط العنكبوت وبيحاول يثبت جسم العبارة، ولكن للأسف الخيوط بتتقطع كلها. وبيحاول سبايدر مان يمسك الخيوط بإيده عشان ينقذ العبارة والناس اللي فيها قبل ما تغرق في المية، وبيكون واضح ان سبايدر مان مش هيقدر يكمل. وفجأة ايرون مان بيظهر وبيقدر ان هو يلحم جسم العبارة ويرجعه زي الأول. وبعدها بيقعد بيتر لوحده وبيكون متضايق بسبب فشله في المهمة، وبيتضايق أكتر لما بيجي ايرون مان وبيلومه على اللي هو عمله، وبيقول له كان ممكن يبقى السبب في موت الناس اللي على العبارة. فبيقول له بيتر ان هو حاول يشرح له ويفهمه ان في عصابة بتبيع أسلحة متطورة، ولكن هو رفض يسمعه وما اهتمش بكلامه. وبيقول له لو هو مهتم بيه فعلا زي ما قال له قبل كده كان هيبقى موجود قدامه وما كانش هيبعت له البدلة بتاعته. ولكن ايرون مان بيفاجئه وبيخرج من البدلة وبيعرفه ان هو جاي مخصوص عشان يساعده. ده غير ان هو اللي بلغ المباحث الفيدرالية عن صفقة الأسلحة وحطوا خطة معينة للقبض على المجرمين، ولكن هو اتسرع وبوظ كل حاجة. وبيقول ايرون مان ان هو غلط لما وثق في طفل عمره 15 سنة، وبيقرر ياخد منه بدلة سبايدر مان لان هو مندفع ومتهور وممكن يستخدم البدلة غلط ويكون سبب في موت ناس كتير. فبيعتذر له بيتر وبيقول له ان البدلة هي مصدر قوته، وايرون مان بيفهمه ان ده غلط وان قوته الحقيقية جواه هو مش جوه البدلة. وبعدها بيرجع بيتر لحياته طالب في المدرسة، وفي يوم بيقابل ليز لوحدهم فبيستغل الفرصة وبيشجع نفسه وبيقول لها ان هو معجب بيها. وبتفاجئ ليز وبتقول له هي كمان معجبة بيه وبتطلب منه يكون شريكها في حفلة المدرسة اللي هتتعمل بالليل. فبيفرح بيتر وبيرجع البيت وبيجهز نفسه للحفلة، وبالليل بيروح على بيت ليز عشان ياخدها ويروح الحفلة سوا. ولكنه بيتصدم لما بيكتشف ان دوم زعيم العصابة يبقى ابو ليز، ولما بياخدهم توم بعربيته عشان يوصلهم للحفلة بيلاحظ ان بيتر متضايق فبيحاول يتكلم معاه وبيسأله هو ناوي يعمل ايه بعد ما يتخرج من المدرسة. وقبل ما بيتر يتكلم بترد ليز وبتقول له توم ان بيتر بيتدرب في شركة ستارك، وبتعرفه ان هو بيختفي طول الوقت بشكل مفاجئ زي ما حصل في رحلة المدرسة، واكيد هو بيشارك في مهمات سرية تبع شركة ستارك. ده غير ان هو يبقى صديق شخصي لسبايدر مان. وهنا توم بيبدأ يربط الامور ببعضها وبيركز في نبرة صوت بيتر لحد ما بيتأكد ان هو سبايدر مان. واول ما بيوصلوا عند المدرسة بيخلي بنته تسبق بيتر وبيقول لها ان هو هيتكلم معاه وهيخليه يحصلها. فوقتها توم بيواجه بيتر بالحقيقة وبيقول له ان هو عارف ان هو سبايدر مان، وبيعرفه ان هو مش هيقتله لان هو انقذ حياة بنته، ولكن بيطلب منه ان هو يبعد عنه وما يحاولش يعطل شغله لان هو ساعتها هيقتله وهيقتل عيلته كلها. ولكن بيتر ما بيردش عليه وبيسيبه بينزل من العربية، وبعدها بيرفض ان هو يروح الحفلة وبيقرر ان هو يطارد دوم ويقدمه للعدالة. فبيجري على الدولاب بتاعه بياخد بدلة سبايدر مان القديمة وبيخرج من الباب الخلفي للمدرسة، ولكن واحد من رجالة توم بيكون مستنيه وبيضربه وبيوقعه على الارض وبيقول له ان توم كان عارف ان هو عنيد ومش هيسمع كلامه وبيستعد عشان يضربه ويخلص عليه. ولكنه بيلاقي ان خيوط العنكبوت بتتضرب عليه وبتمنعه من استخدام سلاحه، وبيكون نيد هو اللي عمل كده لان هو راح يدور على سبايدر مان بعد ما شافه قدام الحفلة ورفض يدخل. وساعتها بيقوم سبايدر مان وبيقرر ان هو يروح يقبض على توم في المخبأ بتاعه، وبيطلب من نيد يتتبع التليفون ويعرف مكان المخبأ. ويروح سبايدر مان يسرق عربية فلاش عشان يوصل لتوم بسرعة. اما نيد فبيدخل مكتبة المدرسة وبيستخدم الكمبيوتر وبيتتبع تليفون سبايدر مان لحد ما بيوصل لمكان مخبأ توم، وبعدها بيبلغ سبايدر مان بالعنوان وبيتحرك بيتر على هناك بسرعة. واول ما بيقتحم سبايدر مان المخبأ بيعرف ان توم ناوي يسرق طيارة شركة ستارك اللي فيها شحنة اسلحة كبيرة. فبيروح سبايدر مان لتوم وبيقول له ان هو مش هيسمح له يسرق الطيارة، ولكن توم بيخدعه وبيستخدم سلاح من بدلة بلاك ايجل وبيدمر بيه اعمدة المخبأ كلها. وساعتها بينهار سقف المخبأ على سبايدر مان، وبعدها بيمشي توم من المكان عشان يسرق الطيارة. وفي اللحظة دي بيتر ما بيكونش قادر يخرج من تحت الحطام وبيتمنى بدلة سبايدر مان تكون معاه في اللحظة دي، ولكنه بيفتكر كلام ايرون مان لما قال له ان القوة الحقيقية جواه مش في البدلة. فبيستجمع قوته وبيقدر يخرج من تحت الحطام وبيلبس قناع سبايدر مان وبيجري بسرعة ورا توم واللي بيكون لابس بدلة بلاك ايجل ورايح ورا الطيارة. وبينجح سبايدر مان في ان هو يلزق خيط العنكبوت في بدلة بلاك ايجل من غير ما هو يعرف، وبيوصل بلاك ايجل للطيارة اللي بتكون شغالة بنظام الطيار الآلي، وبيقدر ان هو يدخل جوه الطيارة وبيكون في قمة السعادة وهو شايف الأسلحة قدامه. اما سبايدر مان فبيكون لسه بره الطيارة وبيحاول يلاقي طريقة يدخل بيها ورا توم. وقتها توم بيعرف ان سبايدر مان بيطارده فبيلبس بدلة بلاك ايجل وبيخرج بره الطيارة، وبتدور بينهم معركة قوية جدا. والمعركة دي بتكون سبب في تدمير محركات الطيارة وبتقع الطيارة من السماء وبتكون نازلة على المدينة، ولكن سبايدر مان بيقدر يغير اتجاه الطيارة في آخر لحظة
وبتتدمر الطياره في مكان بعيد عن المدينه. وقتها توم بيكون متعصب جدا لان الاسلحه اللي جوه الطياره بتكون اتدمرت، وبيفضل يضرب بيتر بقوه وبيكون خلاص هيقتله، لولا ان هو بيشوف قدامه صندوق اسلحه بيكون سليم. فبيسيب بيتر وبيروح عشان ياخد الصندوق ويمشي. وساعتها بيلاحظ بيتر ان اجنحه بلاك ايجل هتنفجر وتوم مش واخد باله، فبيحاول يحذره ولكن بدون فايده. ولكن الاجنحه بتنفجر وبيقع توم تحت حطام البدله. فبيروح له بيتر وبيشيله من تحت الحطام، وبعدها بيثبته في مكانه بخيوط العنكبوت على صندوق الاسلحه، لحد ما بيجي هابي وبيلاقي جنب توم رساله من بيتر وبيقول له فيها ان توم يبقى هو بلاك ايجل اللي بيسرق منهم الاسلحه. وبيعتذر بيتر في رسالته على تدمير الطياره. وفي اليوم اللي بعده بيتفاجئ بيتر ان ليز هتمشي من المدينه، وده لان هي ووالدتها مش قادرين يواجهوا المدينه بعد اللي عمله توم. فبيواسيها بيتر وبيودعها قبل ما تمشي. وبعدها بتجيله رساله على تليفونه وبتبقى من هابي وبيقول له ان هو مستنيه في الحمام. فبيروح لبيتر وبيعتذر له هابي علشان هو ما اهتمش بيه الفتره اللي فاتت، وبيقول له ان ايرون مان مستنيه في مقر الشركه وعاوز يقابله. وهناك ايرون مان بيقول لبيتر ان هو كان واثق من قدراته وان هو يقدر يعتمد على نفسه من غير بدله سبايدر مان، وبعد اللي هو عمله مع توم يستاهل يكون واحد من فريق الافنجرز. وبيقول له ان هو عامل مؤتمر صحفي عشان يعلن الخبر ده. ولكن بيتر بيقول له ان هو مش عاوز يكون في الافنجرز وان هو هيفضل سبايدر مان اللي بيحارب الجريمه في مدينته. وقتها بيتر بيكون فاكر ان ده اختبار من ايرون مان، ولكنه بيكون غلطان لان ايرون مان بيكون مجهز مؤتمر صحفي فعلا. ولما بتيجي الصحفيه المسؤوله عن المؤتمر بتتصدم لما بتعرف ان سبايدر مان مشي، ولكن ايرون مان بيطمنها وبيقول لها ان هو هيعلن عن خبر مهم يخص الافنجرز. اما بيتر فلما بيرجع البيت بيكتشف ان ايرون مان سايب له بدله سبايدر مان على سريره. فبيلبس بيتر البدله وهو سعيد. وفي اللحظه دي بتيجي ماي وبتتصدم لما بتعرف ان بيتر هو سبايدر مان. وبكده يكون خلص فيلمنا. لو عجبك الفيلم متنساش تشير ولايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان تشوف كل جديد. ولو انت حابب نلخص اي فيلم من الابطال الخارقين اكتب لنا في الكومنتات.